مساء الخير عليكم حباباتي الزينات، ومرحبا بكم في قناتي يوميات فريال. حبيت نشارك معكم في هذا الفيديو تاع اليوم مشروع كسرة الرخسيس بمقادير مضبوطة. بما انه رمضان قرب ممكن تعتمديه كمشروع مربح يساعدك في المصاريف وتعاوني به روحك في هذا الغلاء اللي رانا فيه. اذا بعد بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. نبداو في الوصفة نشوفوا المقادير مع بعض. إذا أختي مقادير كسرة المشاريع هي كالآتي: عندك 1 كيلوغرام دقيق سميد نوعية متوسطة أو رفيعة، يعني رقيق ولا متوسط. عندك كيس زيت سعة 200 مليلتر، ملعقة صغيرة ملح، ملعقة صغيرة سكر، نصف ملعقة صغيرة خميرة الخبز، نصف كيس حليب رايب أو البن، وهو المكون السري اللي يخلي الكسرة تاعك تجي حمراء وطرية، تقعد لك لمدة يومين أو 3 وهي طرية ما تيبش. وبطبيعة الحال ما باش تبلي العجينة تاعك. إذا نروح نشوفوا كيفية التحضير. إذا أختي تجيبي دقيق السميد تاعك، ديري فيه حفرة وديري فيه النواشف اللي قلت لك عليهم، ديري مغرفة صغيرة تاع السكر. انتي لا مشات لك الوصفة هذه ومشي لك المشروع مليح، ضاعفي المقادير، ديري 2 كيلو دقيق، ضاعفي المقادير كامل. الملح، غرفة صغيرة ملح، بعد كي تبلي العجينة وتجيك مسوسة تقدري تزيدي الملح، ذوبيه في شوي ماء وتزيديه. مغرفة صغيرة، انا المغرفة تاعي كبيرة سبورساليني ندير نص الملعقة. ملعقة صغيرة خميرة الخبز، و200 مليلتر زيت، وهنايا تبداي تبسي السميد تاعك، تبسيه تدخلي الزيت في هذاك السميد مليح. هذو هما الاسرار اللي يخليو الكسره تاعك تجي طريه وتجي ناجحه، تجي طريه كي الكاطو. ما بتخلطيش كامل المقادير كامل مع بعض باش تتحصلي على العجينه تاع الكسره. ديري النواشف من بعد ديري موراهم الزيت باش تولي تبلي بالسوائل الاخرى اللي قلت لك عليهم. البن، نص كيس البن ولا حليب رايب او حتى حليب عادي، المهم حليب وخلاص، هو اللي يخلي الكسره تاعك تجي حمراء وتجي طريه. دوكا نزيد نص كيس تاع الحليب الرايب، انا راني مولفه نخدمها كمشروع، سما عيني ميزاني نعرف المقادير. ها كميه صغيره، قيس نص فنجال، ونكمل بالماء. في هذه الاونه شعلي الطاجين تاعك يسخن باش مع تعجنيها وتخلصي طيبيها. ونكمل نبل بالماء. اذا دوك نكمل نبلها نتحصل على العجينه ونعاود نرجع لك. وهاي ليك اختي العجينه اللي تحصلت عليها، ما تجي يابسه ما تجي طريه، سمات كما احنا نقولوا مفدوغه، تجي حكمه روحها. والسر الثاني في هذا الكسره تاع المشاريع انك تقعدي تعجني فيها تدي لكي فيها مليح باش يرطاب العجين، باش ترطاب العجينه
تنحيلها هذيك الحروشيه. اذا دوك نعجنها ونعاود نرجع لك. ودركا بعد ما عجنت العجينه مليح حتى حسيت بها ولات طايه، دوكا جا الوقت اللي نوزنها. بما انها كسرت المشاري لازم نوزنها. نوزن القرصه تاعي وزن 300 غرام. انا هكذا تعلمتها عند الانسان، عند السيد اللي كنت نخدم عنده. سما خدمتها وعلى بالي بلي هذا الميزان هو اللي تلقاي فيه الفايده نتاعك ان شاء الله. ان شاء الله ربي ينجحك في هذا المشروع وتلقاي منه فايده. اذا دوك نوزنها معاك، كل وحده نوزنها 300 غرام. هنا 258 زالت كميه صغيره 67 73 280 301. معليش هذاك الواحد ما يفرقش. اذا دوك نكمل نوزن الكسره تاعي ونقول لك قداش نقرصه خرجت لي. اذا اختي هاي الكسره تاعي بعد ما وزنتها الكيلوغرام تاع دقيق السميد ها وخرج لي 5 قرص. 1 2 3 4 5 وقعدت لي هذه الزغبه. دوك انا هذه الزغبه بما اني نعلمك برك دوك نقسمها على 5 قطع باش ما يقعدليش العجين. نضيفها انتي المشاريع كي يكون عندك المشروع وتكون ماشيه سما ديري حسابك، ديري حساب قد باش العجينه اللي تقعد لك. ممكن هذو الكميات الصغار اللي يقعدوا لك يشكلوا لك قرصه واحده اخرى، يتلموا لك ويديروا لك قرصه تاع 300 غرام. دوكا واش ندير؟ دوك نحكم كل وحده نلمها نجعدها كيما احنا نقولوا نجعدها. انا ناس طايفيه نقولوا نجعدها مليح. ونجيب كيس بلاستيكي، نجيب كيس ندير لها هكذا، نجيب لها كيس بلاستيكي ونخليها ترتاح شويه. والان بعد ما حطيت الطاجين تاعي دوكا نجي نقرص الكسره تاعي. نقرصها لا تحبي خشينه ولا تحبي رقيقه ديريها رقيقه كيما تحب، على حساب التجاره تاعك، على حساب واش يدومونديو لك. لا قالوا لك راهي حابين الكسره رقيقه ديريها رقيقه، ولا حابين كسره خشينه ديريها خشينه. وخير الامور اوسطها، ديريها متوسطه. اذا اختي هاي ليك الكسره بعد ما قرصتها. من الاحسن تقرصيها على كيس بلاستيكي، ولا طاوله العمل تكون ملسع البوطاجي ولا الرخامه تاع البوطاجي. هاني وجدتها، درت بين كل قرصه وقرصه ديري كيس بلاستيكي، والقرصه الاخيره ثاني غلفيها بكيس بلاستيكي باش ما تيبسلكش. اذا دوك نبدا نطيبها، ونبدا بالقرصه الاولى اللي قرصتها. بلا ما تنسي قبل ما تجي طيبي ثقبيها بالفرشيطه باش ما تديرلكش الفقاعات. اذا اختي هاي اللي كسرت المشاريع بالطريقه اللي تعلمتها. اما سعر البيع فممكن تبيعي القرصه الواحده من 5000 حتى 7000 فرنك. ان شاء الله تجربي هذا النوع من المشاريع وتلقاي فيه الفايده. الى اللقاء حبيبتي في فيديو قادم ان شاء الله.